Bonjour chers tous et toutes, étudiants et étudiantes. Donc on va parler dans cet épisode le corps. من بعد ما دوينا على داكشي الاول ديال باج دو كارد والانتروداكسيون داكشي دابا غندوي على لو كور ديال الترافاي. دونك هنا الا كنتي دويتي بدي على دي بارتي دونك تجي ديريكتومون هنا وكتمونسيوني لي شابيتر اللي انت غادي تدوي عليهم. دونك هنا كتكون الا كان البلان كوم سا في بارتي 1 بارتي 2 على حساب قلنا واش بلان امريكان ولا اوروبيان. Donc, il y a une partie, on va dire une partie comme ça, la partie théorique, on va dire une introduction et une conclusion, que dit le chapitre. Donc, on a, comme vous voyez, le chapitre بشكل, ou section بشكل, ou sous-titre بشكل. Donc, هنايا الشكل اللي مشيتي عليه هنا هو اللي خصك تبقى غادي عليه. لاحظوا معايا مثلا هنا درت سيكسيون 1 بالبلو كوم سا. لاحظوا معايا مثلا انا ملي غنمشي نقلب على سيكسيون 2. غنمشي نقلب انا باغ اكزومبل لا سيكسيون 2. Vous allez remarquer que c'est avec la même couleur, avec la même taille. Vous voyez? لاحظوا مثلا هنا 2-1 la même chose. 2-1 حتى هي la même couleur, تكون بالميم ستيل. Alors c'est la même chose. هنا 1-6, 1-5, 1-4. Même les sous-titres comme ça 1-5-6, 1-5-5 et comme ça. Donc هنا يمكنش دير ان تيتر بلون وتجي دير اولا ديرها بالحمر ثانيا ديرها بالصفر ثالثا بالازرق ودير دي طاي. نو تبقى غادي بنفس لا طاي اللي مشيتي بها في الاول. ميم شوز بوغ لي شابيتر. الوغ مزيان. دونك هنا هاد الامور الشكليه هادي مهمه جدا. الشابيتر مشيت بيه بهذا الشكل حتى شابيتر 2 مشي بالشكل. سيكسيون 1 بهاد لا فورم حتى سيكسيون 2 بهاد لا فورم اي انسي دو سويت. دابا غندخل لو كور. دونك هنا في لو كور واحد المساله مهمه ندوي عليها في هاد ليبيزود واللي على قبل دارت ليبيزود هي لا سيتاسيون بيبليوغرافيك. دابا حنا كنسمعوا بزاف الناس كيدويو على بلاجيا. شنو هو لي بلاجيا؟ دونك هنا لو بلاجيا سي لو فيت انك تكالكي واحد لو طرافاي ديال واحد السيد اخر وتجيبو وتحطو عندك وتنسبو لك بلا ما تدوي على المصدر ديالو ولا منين شتيه. هذا سي دي بلاجيا. هذا سي انتردي في لا ريشيرش فريمون انتردي. دونك هنا بيان سور اي معلومه جبتيها من شي بلاصه كيخصك دير لها لا سيتاسيون. لاحظوا معايا هنا مثلا انا غندوي على نوسيون جينيرال على لوديت. دونك هنايا غادي نجيب واحد النوسيون ديال ديكسيونير لاغوس. لاحظوا ملي جبت لا نوسيون كيفاش درت ليها. درتها اونتر كيومي ياك ودرتها بالايطاليك. هذه امتى كديرها؟ هذه ملي غتجيب مثلا واحد التعريف، ملي غتجيب مثلا واحد النص قانوني، ملي غتجيب شي حاجه من واحد ديكري من واحد اي شي حاجه اللي التعريف محطوط بحال هكاك ما عندك ما تموديفي فيه كتشدو كتحطو مثلا مثلا نص ديال القانون واحد البوند ان ارتيكل جيتي ان ارتيكل راه غتحطو بحال هكاك ما عندك ما تموديفي فيه. دونك هذا شي حاجه اللي غتحطها بحال هكاك كديرها اونتر كيومي. علاش؟ الا ما درتيهاش اونتر كيومي وخليتيها بحال هذا الخط هذا غتفهم بحال الكلام ديالك. الوغ ماشي كلام خص تميز الكلام ديالك من الكلام اللي جبتي من عند واحد اخر. تري بيان سورتو هنايا ان ديفينيسيون ولا شي حاجه كوم سا ولا ان تكست ديالو. دونك هنا ملي كنديرها بهذا الشكل خصني ضروري نجي هنا كنحط واحد البيتي ان كيفاش كندير ليه. كتمشي عندك الوورد كتمشي البلاصه ديال ريفيرونس كدير اجوتي اون ريفيرونس حاجه كوم سا كيكري لك هو راسو كيكري لك هذاك البيتي ان وكيجي لتحت بوحدو كيصيفطك لهنايا باش تكتب. دونك هادي سي اوتوماتيكينا في الوورد. اوكي الا ما عرفتوش ليك كتبوها في الوورد كومون سيتي بيبليوغرافيك شي حاجه هكايا في اليوتيوب راه غيطلع عليكم. تري بيان. دونك هنا مساله ضروريه جدا الله يرضي عليكم اي حاجه تجيبوها من عند شي واحد يلفو لا مونسيوني. تري بيان. هنا الطريقه باش تمونسيوني واحد الديفينيسيون ولا شي حاجه يا اما ديرو دو ستيل اللي درت هو انك كدير هنا بيتي 1 كدير بيتي 2 كدير بيتي 3 وغتجي حتى لتحت وغادي دير هنا منين جيتي لي ريفيرونس. وكاينه طريقه اخرى حتى الا مشينا مثلا هذا الارتيكل سيونتيفيك هذا غنلقاو باغ اكزومبل هنا اش كيدير كيجيب السميه ديال لوتور فيرغيل والعام ديالو بين قوسين. فويي دونك هنايا هذه حتى هي سي بوسيبل. هادو سون دو مانيير دو سيتاسيون بحال مثلا هنا كريم 1990. اوكي دونك هذه حتى هي سي بوسيبل. هنا كديرها ولكن في الاخر غادي دير الديتاي ديال لا بيبليوغرافي اللي درتي. دونك هذه مهمه جدا ولكن بلاتي نكمل الهضره ديالي باش ما تفهموش داكشي غلط. انا هنايا جات ديفينيسيون ولكن يقدر ليتوديون شنو يدير غيبقى ياخذ في لي ديفينيسيون ويحط يبقى ياخذ لي ديفينيسيون ويحط وما يزيد حتى حاجه من عنده. هذا عاوتاني لا هذا عاوتاني ما خصوش يكون هكا. هنا خصك الديفينيسيون اللي جبتيها غتحطها مزيان غديرها اونتر كيومي كوم سا وغادي تديرها فورما ايطاليك. ولكن هذاك الكلام ديالك انت
بيان سور ما غادي سميتو هاد لي ديفينيسيون اللي جبتي خصك تكومونطيهم، خصك تانتربريتي عليهم. هنا مثلا à travers ces notions ok comme vous voyez là on comprend que l'audit est un examen. هذا كلام ديالي، هذا ما كلام ديال حتى واحد. دونك انا ما نكتبش عليه واحد صغيره ولا جوج صغيره، نو هذا كلام ديالي. هذا هو القيمه المضافه ديال ليتيديون في البروجي دو فان ديتود. انك عاوتاني الا جبتي داك الشيء وحطيتيه عندك، راه سي فري درتي لي لا سيتاسيون سي با بلاجيا، ولكن انت فين هي لا فالور اجوتي ديالك، فين الكتابه ديالك انت، فين هو الاسلوب ديالك. دونك هنا مهم خصك تزيد الاسلوب ديالك انت. دونك هنا خصك تجيب لي ديفينيسيون و ميم طون خصك تكمل هذاك الشيء اللي جبتي انت شنو فهمتي منه ايتترا. دونك كوم سا كيكون ان ترافاي كي كومبلي. دونك فوالا كوم فويي. اوتر شوز اللي بغيت ندوي عليها وهو ان هنا كما قلت لكم اون ديفينيسيون تقدر ديرها كوم سا اونتر غيومي وديرها اون فورما ايطاليك، ولا تقدر ما ديرش ليه هكا. هنا تقدر مثلا تجيب غير شي حاجه وترافورموليها، ما تجيبهاش كما هي، ترافورموليها. هنا تقدر مثلا واحد الكلام من واحد الكتاب ولا من ارتيكل سيونتيفيك. مثلا هنا كما لاحظتوا معايا هنايا، شوفوا معايا هنا مثلا هنا في هذه الحاله هذه في هذا الباراغراف en outre de ces deux notions l'ouvrage l'audit interne ajoute une autre notion plus méthodologique à travers laquelle définit l'audit comme étant une démarche. لاحظوا معايا هنا ما درتش اونتر غيومي، ما درتش ايطاليك. علاش؟ حيتاش هنا درتها بالاسلوب، خديت الكلام ديالو ولكن ريفورميليتو بالاسلوب ديالي. دونك ملي كنريفورميلي الكلام بالاسلوب ديالي ما كنديروش اونتر غيومي فورما ايطاليك، دونك كنديرو عادي ولكن توجور كنمونسيوني لا سورس نيجتو. دونك هي هادي عافاكم بغيتو تفهموا بارابور بلاجيا. جو ريكابيتول، شي اون ديفينيسيون من شي ديكسيونير، شي تكست ديال لوا، شي نص بحال هكا اللي ما فيه ما يتموديفي، كتشدو كديرو اونتر غيومي فورما ايطاليك. جبتي شي كلام من عند شي كاتب ولا شي كلام شي اوفراج ولا شي حاجه هكايا وبغيتي ترافورموليه، عندك الحق ترافورموليه، كتحافظ ليه على المعنى ديالو، ولكن كلتا الحالتين خص ضروري دير سيتاسيون بيبليوغرافيك. Donc j'espère que j'ai éclairci un peu les choses. Je vous souhaite bon courage. Si vous avez comme d'habitude des questions, n'hésitez pas à les poser et à très bientôt.